Bonjour tout le monde. إذا اليوم غادي نناقش معكم، غادي نشرح لكم الوحدة الأولى اللي جزء مشترك علمي خيار فرنسية. إذا الوحدة الأولى اللي كتمثل في علوم البيئة سكون أبل سيونس دو لونفيرونمون. اي دونك غنبداو بالوحدة الأولى اللي هي لا سورتي ايكولوجيك أو الخرجة الإيكولوجية. إذا يعني خلال هاد الوحدة غندرسو مجموعة ديال المحاور. اذا بالنسبه للمقدمه غندير واحد المقدمه لهاد الوحده، وغنهضروا على كيلكو تكنيك دو تيغان، يعني بعض التقنيات اللي كنستعملوا ملي كنخرجوا في الخارجه، رياليزاسيون دو لا سورتي ايكولوجيك. ثم غادي نقوموا بهاد الخارجه الايكولوجيه وغادي نشوفوا اشنو هي الاشياء اللي غادي تكونوا يعني التقنيات المستعمله خلال الخارجه. اي بروميير ابروش دو كونسيبت دو ليكوسيستيم، وغادي نقرب لكم شي شويه من هذا المفهوم ديال ليكوسيستيم. اذا كمقدمه غادي نديرو فيها واحد التعريف بسيط ليكولوجي، لان الدرس يعني كما قلت لكم ان غادي نهضروا على علوم البيئه اللي هي كتعني ليكولوجي او الايكولوجيا. دونك لو تيرم ايكولوجي vient du grec écos maison ou habitat et logos science. Donc c'est la science de la maison, de l'habitat. Donc il fait inventer en 1866 par Ernest Haeckel, biologiste allemand. دونك هاد الكلمه ديال ايكولوجي هي واحد الكلمه اللي هاد السيد هاد العالم الاحياء الالماني هو اللي اخترعها في سنه 1866، انطلاقا من المصدر ديالها اللاتيني او اليوناني اللي هو ايكوس لوغوس، وتسمات من بعد ايكولوجي اللي كتعني لا ديفينيسيون جينيرال ادميز اي كو ليكولوجي اي لا سيونس كي étudie. دونك هاد التعريف هذا هو اللي مهم. دونك سي كوا سون لي كونديسيون اكزيستون ديكزيستونس دي زيتر فيفون، يعني هي شروط تواجد واحد الكائن او الكائنات الحيه. سي لي انتراكسيون اي ريلاسيون اكزيستون اونتر لي زيتر فيفون، او هي العلاقات والتفاعلات اللي كتكون بين هاد الكائنات الحيه، وهي كذلك لي زانتراكسيون اونتر لي زيتر فيفون اي لور ميليو، وكتكون كذلك العلاقات والتفاعلات مع هاد الكائنات الحيه وسط العيش ديالها. اذا ملخص ديال هذا التعريف هو في التحت باللون الاحمر: l'écologie est donc la science qui étudie les relations des êtres vivants dans leur environnement. اذا هي علم يدرس العلاقات بين الكائنات الحيه ووسط عيشها، يعني باختصار. اذا بما اننا كنهضروا على وسط العيش وكنهضروا على الكائنات الحيه، اذا غادي نهضروا على جوج الانواع ديال الكائنات، او جوج انواع ديال المكونات، مكونات حيه ومكونات غير حيه، سكون ابل دي زيليمون فيفون اي دي زيليمون نون فيفون. والاسم يعني اللي كيتعطى لهاد الاشياء او هاد الكلمات اللي هي دي فاكتور ابيوتيك. بيوتيك بمعنى كتعني كونترير ديال بيوتيك، جات من بيولوجي يعني كل العوامل الغير الحيه، اي لي فاكتور بيوتيك او العوامل الحيه. اذا لي فاكتور ايكولوجيك sont les éléments d'un milieu qui ont des impacts sur les populations animales et végétales. On distingue deux types de facteurs écologiques: les facteurs abiotiques et les facteurs biotiques. اذا ملي كنهضر على لي فاكتور ايكولوجيك كنهضر على العوامل الايكولوجيه. اذا هي مجموعه ديال العناصر اللي كتواجد في واحد الوسط معين واللي عندها واحد التاثير على المستعمرات ديال الكائنات الحيه كوسوسوا كما كانت حيوانيه او نباتيه. اذا كنقدروا نميزوا بين جوج الانواع ديال هاد العوامل الايكولوجيه كما قلت قبيله: عوامل اللي هي حيه وعوامل غير حيه. اذا غنبداو بالعوامل الغير الحيه. اذا les facteurs abiotiques sont ceux liés à l'action du non-vivant sur le vivant. On peut les classer dans différentes catégories comme les facteurs du sol. اذا ممكن اننا يعني نقسموها الى مجموعه ديال يعني تقسيمات. دونك لي فاكتور دو سول او العناصر اللي عندها علاقه بطبيعه التربه، لي فاكتور كليماتيك او بعض العوامل المناخيه، اي لي فاكتور شيميك بعض العوامل الكيميائيه. مثال: كليما او المناخ، بريسيبيتاسيون، تمبيراتور، انسوليمون، لوميديتي، لو فون. اذا اللي عنده علاقه بالمناخ بحال التساقطات، تغير درجه الحراره،
كميه الحراره اللي كتجي من اشعه الشمس، او يعني كميه الاضاءه، الرطوبه، الرياح. كل هذه العوامل عندها علاقه بالمناخ. ثم شيء اخر اللي هو عنده علاقه بطبيعه التربه، مثلا حموضه التربه، لاسيديتي دو سول، لي مينيرو او الاملاح المعدنيه المتواجده في التربه، نسبه الرطوبه في التربه، ولايغاسيون او التهويه ديال هاد التربه. كل هاد العناصر حتى هي كذلك كتاثر. سكون ابيل لي غولييف او التضاريس، يعني منطقه جبليه ماشي هي السهل، ماشي الهضبه. الان غننتقلوا العوامل بيوتيك او العوامل الحيه. Donc, ce sont des facteurs biotiques, sont ceux liés à l'action d'un vivant sur un autre vivant. يعني هي عندها علاقة بتأثير كائن حي على كائن حي آخر. مثلا par exemple la faune. إذا la faune هو عالم الحيوانات. présence de proie يعني تواجد الطرائد. de prédateurs هما هي المفترسات. ديكومبوزور اللي هما المحللون اللي كيكونوا في التربه، اللي هي مثلا سكون ابيل فير دو تير، لي بكتيري. كل هاد الانواع فهي كتعتبر من المحللون. لا فلور او عالم النباتات. لي فيجيتو سيرف دو نوريتور، يعني بعض النباتات يعني كتستعمل من طرف حيوانات اخرى كماده غذائيه. ابغي يعني ملجأ. بريزونس ديربيفور يعني تواجد حيوان تتغذى على العشب. بروكسيميتي دو ليتر ايمان يعني القرب من الانسان. الان غننتقلوا لبعض التقنيات اللي غتمكننا مثلا مثلا ملي غنديروا الخرجه الايكولوجيه باش نفهموا ما يدور في ذلك المحيط. اذا غناخذوا كمثال على مستوى الغابه وسكون ابيل دو ميليو فورستيي. Dans un peuplement complexe, comme une forêt, il existe une hiérarchisation des plantes suivant leur hauteur. إذا ملي كنمشي مثلا لشي منطقة غابوية، فأنا ملي كنشوف من الأسفل نحو الأعلى كيبانوا لي نباتات ذو يعني طاي يعني حجم، يعني نباتات ذو حجم صغير ونباتات متوسطة وأشجار طويلة وأشجار العملاقة. إذا عندي اختلاف في الطول ديال النباتات. اي دونك هادشي ملي عندي اختلاف في الطول بحال اللي كيبان لي ان عندي واحد النوع ديال الطبقات. داكوغ. دونك سي زيتاج سوبوربوزي سون دي سترات كي فورم ان ستراتيفيكاسيون فيرتيكال دي بلانت. اذا ملي كنشوف عندي نباتات صغيره متوسطه طويله وطويله جدا، هادشي كيبين لي كان عندي نوع من انواع الطبقات، والطبقات كتسمى سترات. اذا ملي غنهضروا على هذا النوع ديال التقسيم العمودي كتسمى stratification verticale des plantes او التقسيم العمودي الطبقاتي لهاد النباتات. اذا بما اننا كنهضروا على تقسيم عمودي فهو اكيد غادي يعتمد على طول النباتات، طول ديال هاد النباتات. وسكون ابل دونك لو برينسيپ دو لاكيد سو باز سو لا stratification verticale سي لا hauteur دي فيجيتو. وبالتالي غادي نقسموا هاد الستراتيفيكاسيون فيرتيكال ا بليزيور سترات. داكوغ. دونك عندنا سترات اربوريسونت اللي كتكون من اشجار طويله سكون ابل دي بلانت لينيوز اللي كتجاوز الطول ديالها 5 امتار. من بعد غادي نمشيو سترات اربوستيف اللي كتكون من اشجار اللي هي صغيره واش ما يسمى بالشجيرات اللي كتكون الطول ديالها اقل من 2 او من 5 ديال الامتار. ثم غنمشيو سترات الثاني سكون ابل سترات ايرباسي اللي كيتكون من دي زرب او اعشاب اللي تيكون الطول ديالها اقل من متر واحد. ثم سترات ميسينال جاي الكلمه ديال ميسينال من ليموس اللي هي بعض الطحالب وبعض الفطريات اللي كتنبت على الاشجار، جذوع الاشجار وعلى مثلا الصخور. واخر سترات اللي كيكون سكون ابل سترات سوتيرين او كيتسمى سترات غاسينير او كيتسمى سترات ايبوجي. دونك هاد السترات هذا كيكون لتحت، دونك واحد لابارتي اللي ما كتبانش لينا، داكشي علاش سميناها سوتيرين يعني تحت ارضيه. وكتكون من لي غاسين اللي هما الجذور ديال النباتات، لي بولب، لي تيبيركول، كل هاد الانواع ديال لي غاسين اللي كتكون يعني او نيفو دو سول.
اذا هذا واحد يعني واحد الطابلو اللي كيلخص ما قلت بالنسبه لهاد الانواع ديال السترات. دونك سترات فيجيتال الاولى arborescente longueur supérieure à 5 mètres, strate arbustive d'une longueur comprise entre 1 mètre et 5 mètres, strate herbacée d'une longueur moins de 1 mètre et supérieure à 5 cm, strate mucinale de longueur est inférieure ou est égale à 5 cm. Ce sont des végétaux de petite taille, ou fixés sur le tronc d'arbre et sur le rocher et sur les abris, ce qu'on appelle les débris. Strates souterraines, prolongement des végétaux dans le sol et le sous-sol, donc souvent est invisible. اذا ملي كنمشي للغابه بطبيعه الحال فانا باش نحدد هاد لي سترات فيرتيكال وكيلقى مشكل خصوصا ملي كنبغي نقيس طول ديال الاشجار الطويله، وخصوصا اللي كيتجاوز الطول ديالها اكثر من 2 الامتار، وبالتالي غتخصني واحد التقنيه اللي غتسهل عليا حساب طول الاشجار الطويله. دونك هذه التقنيه هي كتعتمد على واحد المثلث، هو هذا المثلث، هو مثلث قائم الزاويه متساوي الساقين. دونك سي ان تريانغل ريكتانغل ايزوسيل فيه هاد لو تيوب هذا اللي هو فين كنشوفوا يعني ها هي العين. دونك وهنا يعني في هاد المقدمه ديال هاد المثلث دونك كنشوف هاد الشخص او لوبسيرفاتور كيشوف، دونك كيرجع للور حتى كيبان ليه السومي ديال لاربر. اللي كيبان ليه السومي ديال لاربر كيتوقف وكيحسب المسافه ديالو بينو وبين الشجره اللي كتسمى دي دو، وكيحسب الطول ديالو اللي هو اش، وبالتالي غروند اش اللي هو طول الشجره اش كيساوي هو دي 1 بلس اش، و دي 1 est égal à D2. D1 est égal à D2. Donc الا كنت غنحسب طول الشجره سي سامبل، دونك غرون تاش اللي هو طول الشجره اش كيساوي هاد المسافه اللي بيني وبين الشجره دي 2 زائد الطول ديالي انايا اللي هو بوتيت اش. فوالا دونك باش كنخرج هادشي ساهل، يعني كنخرج بالمبرهنه ديال لي سكون ابل لي ريكتانغل سومبلابل اللي هي A B sur A prime B prime est égal C sur A prime C prime. Donc puisque AB est égal à C, donc A prime B prime est égal à prime C prime, et donc D1 est égal à D2, et enfin donc la hauteur de l'arbre H grand H est égal à D1 plus H, et enfin donc تنحسبوها بواحد الطريقه سهله. donc grand H est égal D2 plus H اللي هو المسافه بيني وبين الشجره زائد الطول ديال لوبسيرفاتور. دونك ملي كنشوفوا ملي سالينا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال، الان غنشوفوا ستراتيفيكاسيون اوريزونتال دي بلانت، دونك او التوزيع الافقي للنباتات. اذا كما كيكون توزيع عمودي فكذلك غيكون عندنا توزيع افقي. اذا غنشوفوا هنا عندي واحد المثال ديال توزيع افقي على مستوى نهر لاك بلوتو بحيره سكون ابيل لاك و سكون ابيل ميليو لاكوستر. اذا الا لاحظنا هنايا في هاد الشيما عندي نباتات اللي هي مغموره كليا في الماء، بمعنى لي غاسين تيج ايفاي كلهم كاينين في الماء، هما هادو اللي كاينين لتحت كلهم كاينين في الماء. وعندي نوع اخر ديال النباتات اللي هما يا submergé d'une façon qui est partielle، بمعنى كاين لي غاسين بوحدهم اللي كاينين au niveau ديال l'eau، ou la tige les feuilles et les fleurs هما كاينين à l'extérieur de l'eau. زائد نوع اخر ديال النباتات العاديه اللي هي يعني لي غاسين و لا بارتي ايريان كاينه الخارج ديال الماء. اذا هاد النباتات اللي كتواجد في الماء ما كنلقى يعني اللي كتكون مغموره كلها في الماء ما كنلقاهاش في بلاصه اخرى من غير هاد البلاصه هادي. علاش؟ لانها السيستم ديالها ريسبيراتوار او الجهاز التنفسي ديالها فهو مكيف للعيش وللتطور داخل الماء. هذا ما يمكنش انها تعيش في وسط اخر، وبالتالي التواجد ديالها تما فهو تواجد اللي هو محكوم بمجموعه ديال العوامل. ثانيا هاد الجزء او هاد النباتات الاخرى اللي مغموره جزئيا حتى هي كذلك فهي مكيفه باش انها يعني تعيش في هذا الوسط. اذا في فصل الشتاء ملي كيكون النيفو ديال الماء طالع فهاد النباتات يعني ما غاديش يوقع لها حتى شي حاجه وغتعيش ترونكيل وغادي يعني تنمو بشكل اللي هو يعني عادي.
لكن المشكل هو في فصل الصيف. فصل الصيف طبيعه الحال كيكون تبخر وارتفاع درجه الحراره، تبخر الماء، بالتالي مستوى ديال الماء غادي يهبط. اذا هاد النباتات اللي هي مكيفه، اللي كتعيش في الماء بشكل اللي هو دائم، فهي ما غاديش تقدر انها تغيزيستي يعني او نيفو ديال لا سيزون، يعني ملي كيكون عندنا الارتفاع درجه الحراره في فصل الصيف، يعني ان المستوى ديال الماء كينخفض. اذا هاد النباتات غادي تموت. واللي غادي تقدر انها تصبر هي هاد النباتات اللي الجزء ديالها الهوائي كاين خارج ديال الماء، وبالتالي فهي غادي تقدر تصبر لنقصان مستوى الماء. وبالتالي كنسميو هاد لي فيجيتو دو تيب هيدروفيت اللي هي نباتات محبه للماء. سون دي فيجيتو اكواتيك كي سون توتالمون ايميرجي دون لو دورون لاني، يعني كيكونوا مغمورين طيله السنه في الماء. وبالتالي فإن نقصان مستوى الماء في فصل الصيف ولا العوامل متعددة فسيؤدي إلى موت هذه النباتات بشكل حتمي. سكون ابل لي إيلو فيت سون دي بلانت سومي أكواتيك، بمعنى يعني هي شبه مائية. durant une grande partie de l'année les racines dans l'eau, les tiges, les feuilles et les fleurs hors de l'eau. donc الجذري او السيستم racinaire كيكون في الماء، و لا تيج لي فوي لي فلور كيكونوا خارج ديال الماء. سي بلانت ريزيست او سبميرسيون فريكونت، يعني تقدر انها تصبر نقصان وارتفاع مستوى الماء في الفصول. اذا بما اننا يعني باش نستطيعوا باش نعرفوا بان وسط طبيعي معين فيه تزايد ولا في يعني الكثافه ديالو في تزايد ولا في تناقص، خاصنا نعتمدوا على الدراسه الاحصائيه لهاد النباتات. يعني نمشيو ونحسبوا هاد النباتات ويعني ونخدموا على يعني الاعداد ديال هاد النباتات. سكون ابي ليتود ستاتستيك دي سبيس فيجيتال. دونك لو شوا دو لا ستاسيون اورا ليو aura lieu le relevé des espèces végétales. دونك اول شيء هو اختيار مكان اللي غادي نديرو فيه هاد لي رولوفي او هاد الجرد يعني ملي غادي نمشيو نحسبوا هاد النباتات. اذا ماشي اي مكان ممكن نختاروه كمكان للقيام بهاد الجرود، وانما عندنا مجموعه المعايير. اولا لا ستاسيون où aura lieu le relevé doit être située loin des limites séparant de deux milieux différents. اذا اول حاجه ملي كنبغي نختار مكان معين باش ندير فيه الدراسه ديالي ونبقى نحسب هاد العدد النباتات، ما خصنيش نمشي لمكان يعني واحد المكان اللي كيعزل جوج المناطق مختلفه، بحال مثلا بين ماغي وبين لا فوري. داكوغ. دونك لا فيجيتاسيون دو سيت ستاسيون دو اتر لو ماكسيموم بوسيبل هوموجين. اذا وكذلك ان النباتات في هذه المنطقه اللي خاصني نختار خاصها تكون متجانسه، هوموجين، متجانسه. اذا بالنسبه لي انايا دونك عندي لا ستاسيون سي بي ا. دونك السؤال كي لي لا ستاسيون لا بلي كونفونابل بور فير لو ريليفي. شنو قلنا؟ اذا شنو هي لا ستاسيون اللي غادي نختاروا من بين هاد ثلاثه باش ندير لي ريليفي ديالي؟ اذا سي يعني ستاسيون الاولى، بي ستاسيون الثانيه، ا ستاسيون الثالثه. الا لاحظنا ان بي جايه بين ا و سي، بمعنى ان بي غتاثر عليها لي كونديسيون ايكولوجيك ديال سي وغتاثر على لي كونديسيون ايكولوجيك ديال ا، بمعنى ان بي غتكون عندي ان زون كي ايتيروجين او منطقه غير متجانسه. وبالتالي خصني نيفيتي هاد المنطقه هادي ونخدم فقط على سي ونخدم على ا، لانهم يعني كيتكونوا من نباتات اللي هي متجانسه وكتكون تعتبر منطقه اللي هي متجانسه. دونك الجواب لي دو ستاسيون اللي ممكن نختار هو ا et سي. علاش؟ لان بي se trouve sur les limites qui séparent les deux milieux. Donc il faut quoi? Il faut éviter ce qu'on appelle les lisières. Les lisières ce sont des zones périphériques de chaque station. Par exemple هنا عندنا une forêt lac par exemple, il faut éviter la lisière. Donc les stations اللي غادي نقدر نختار نخدم عليهم اولا forêt او le lac او la prairie. Ce sont des zones homogènes او مناطق متجانسه. لكن لا ليزيير هي مناطق غير متجانسه، اذا خاصني نتجنب. وقفنا عند تقنيه الكدرياج او التربيعات او التربيع. غادي نهضروا على التقنيه وعلاش كتعتمد، شنو هو المبدا ديالها. دونك ديليميتي لور دو ريليفي اون utilisant la technique de quadrillage. On divise la station en petites aires carrées, ce qu'on appelle des quadras, puis on délimite chaque quadrat à l'aide de piquets et de fils gradués. دونك غادي نستعملوا هاد التقنيه. غيخصنا خيط وغيخصنا مسامر وغادي يخصنا مطرقه
باش نديليميتيو هاد نقادو هاد التقنيه ديال التربيعات. اذا غادي نبداو بالمربع الاول اللي هو المتر مربع الاول، المتر مربع الاول، وغادي نحسبوا عدد ديال لي سبيس اللي عندي في هذا لو كوادر، في هذا لو كادر. داكوغ. من بعد وغنسجل ديما كيكون عندي فاش كنسجل، دونك غادي نسجل العدد ديال لي سبيس اللي لقيت، وغادي نمشي عاوتاني نزيد عاوتاني مترو اخر على مترو، غتولي عندي 2 متر مربع. وفي نفس وغادي نعيد عاوتاني نحسب في الجزء اللي زدت نحسب فيه العدد ديال لي سبيس اللي عندي حتى كنكمل حتى كنوصل عاوتاني 4 متر مربع. وكنحسب عاوتاني شحال عندي ديال الانواع، ونزيد عاوتاني مثلا في كل مره كنزيد المساحه كيتزادوا عندي الانواع. اذا في هذه الحاله مازال ما غاديش نتوقف. امتى غادي نتوقف؟ هو ملي كنحسب العدد، يعني ملي كنحسب العدد ديال الانواع وكنلقاه ستابل. مثلا ملي كنوصلوا مثلا كنلقاو 8 الانواع مثلا في 38 ولا في 32 متر مربع، وكنزيد عاوتاني 64 متر مربع وكنلقى 8 الانواع هي اللي كتكرر، فانا ما يعني صافي ما نقدر اني نتوقف. الهدف من هذه التقنيه ديال الكادرياج هي اني كنحدد مساحه ديال لي ريليفي، المساحه فاش كندير دو نومبرمون ديال لي سبيس، و ميم طون كنحسب سكون نابيل لير مينيمال او المساحه الدنيا للجرد. دونك هاد لير مينيمال، شنو هو لير مينيمال؟ هو المساحه اللي يعني كيولي فيه عدد ديال الكائنات ولا الحيوانات او بليتو او النباتات اللي كنلقى، هو المساحه اللي كتكون فيها العدد ديال لي سبيس اللي كنلقى تيولي ستابل. Voilà, donc l'aire minimale est la plus petite surface où sont représentées toutes les espèces végétales du milieu. Cette aire minimale est déterminée en faisant l'inventaire du nombre d'espèces recensées dans des surfaces croissantes, par exemple 1 mètre carré, puis 4 mètres carrés, puis 9 mètres carrés, jusqu'à l'on trouve le plus de nouvelles espèces végétales. Donc, ملي تنبداو تنحسبوا عدد الانواع اللي عندي في كل مربع، كنبدا من 1 متر مربع زيد حتى كنوصل واحد المساحه معينه. ومن بعد ملي كنبدا كنحسب الانواع ديالي كنلقى ان الانواع ديالي ما بقاش كيتزاد، ما كيبقاش كيتزاد عندي العدد الانواع. في هذه الحاله كنولي كنحدد ما يسمى بمساحه الدنيا، هذا هو التعريف ديالها. Après avoir terminé les relevés, on réalise la courbe R espèce qui représente la variation de nombre des espèces végétales en fonction de la surface des relevés. Donc من بعد غادي نكملوا الحساب ديال العدد ديال الانواع في كل مربع، غادي نقدروا نستطيعوا اننا نحسبوا العدد او نديروا لا كورب اللي كتبين ليا تغير عدد ديال الانواع بدلاله للسورفاس او المساحه. اذا لاحظنا هنا لقينا 7 الانواع في 1 متر مربع، لقينا 25 في 4 متر مربع، لقينا 40 في 9 متر مربع، عاود لقينا عاوتاني 40 في 16 متر مربع. اذا غادي نتوقفوا، مابقاش غادي نزيدوا المساحه لان عندي العدد ديال الانواع ولا ستابل ولا مستقر. اذا بما ان تنقلبوا على مساحه الدنيا، فان مساحه الدنيا ماشي هي 16، فهي غتكون 9، لان نقولوا مساحه دنيا يعني العدد الصغير. دونك غتكون عندي 40 اسبيس في هاد 9 متر مربع. ودون غادي نرسموا لا كورب سهله. دونك كنرسموا لا كورب وكنمثلوا العدد الانواع اللي عندي بدلاله المساحه. وغادي دونك 9 متر مربع هي لير مينيمال. فوالا. Donc, après avoir réalisé le recensement des espèces végétales, on va faire l'assemblage des données de relevé. Donc, lorsque toutes les espèces végétales sont déterminées, recensées, on regroupe toutes les données dans un tableau. Donc, quand je me dis que je tableau واحد, en classant les espèces suivantes avec un ordre identique pour tous les relevés. دونك دونك الانواع اللي عندي مكتوبين هنايا فهو الاسم العلمي ديال الانواع. مثلا عندي اسبودولوس ميكرو كاربوس، هذا اسم علمي ديال واحد النوع ديال النباتات. لقيت في الغولوفي 1 ما لقيت حتى حاجه، دونك فيه ناقص. اغ دو لقيت واحد الكميه قليله، دونك كندير زائد. اغ دو
بقيت شويه كندير زائد اكسيتيرا حتى كنكمل. دونك النومبر دي ريليفي contenant l'espèce عندي 1 2 3 4 et 5. دونك لقيت في هاد لي ستاسيون 6 ستاسيون اللي درت فيهم هاد لو طرافاي، لقيت سولمون 5 ستاسيون كي c'est-à-dire qui présente هاد l'espèce هذا. Et même chose, je dois le faire pour chaque espèce et pour chaque station, pour chaque relevé. Donc on va exploiter هاد لي دوني، خصنا نستثمروا هاد المعطيات، ولكن قبل ذلك خصنا اول نفهموا هاد الارقام اللي عندي هنايا، هاد لي كوفيسيون، هاد زائد 1 2 3 4، شنو هو الدور ديالها وكيفاش غنحددوها. دونك on va tout d'abord ce qu'on appelle des termes, ce qu'on appelle l'abondance, la dominance et le coefficient d'abondance-dominance. Donc, qu'est-ce que l'abondance? C'est le nombre d'individus de la même espèce dans une unité de surface du même nature, du milieu naturel. بمعنى أن العدد ديال نفس النوع اللي كنلقى في واحد الوسط طبيعي، يعني العدد ديالو اللي كيتكرر على واحد المساحة معينة. Puisqu'il est difficile de déterminer la valeur exacte d'abondance, les écologistes recouvrent à l'utilisation de chiffres comme suit. Voilà. Donc, 1 très rare, 2 rare, 3 assez fréquent, 4 fréquent et 5 très fréquent. بمعنى أن اللي كنعطيو الرقم 1 لشي نوع معين بمعنى أنه جد نادر، رقم 2 نادر، 3 يعني متواجد، 4 متواجد بشكل يعني أكثر، و5 متواجد جدا أو متواجد بكثرة. L'abondance, الهيمنة, c'est la surface recouverte par tous les individus de la même espèce. Elle s'estime par la projection orthogonale de l'appareil aérien de la plante sur la Terre. C'est ce qu'on appelle le recouvrement. بمعنى شكون هي الهيمنة؟ الهيمنة هي ما كيكون عندي واحد النوع نباتي معين، بمعنى الهيمنة ديالها في داك الوسط هي لا بروجيكسيون دو لاباراي فيجيتاتيف ايريان، يعني الاسقاط ديال الجزء الهوائي ديال النبته هو اللي كيمكن ليا تحديد الهيمنه ديالها. الا كانت شجره طويله يعني الجزء الهوائي ديالها طويل فهي ما كتعطينيش واحد الهيمنه كبيره، مقارنه مع اشجار اللي عندها واحد الجزء هوائي عريض فهي كتكون عندها واحد الهيمنه اكبر، بمعنى انها كتاخذ واحد يعني كتعطي واحد الظل اكثر، والنباتات اللي كتكون في التحت يعني كتكون معرضه للظل وبالتالي هيمنتها اكبر. وراكم عارفين بلي النباتات فهي يعني كدير لا فوتوسانتيز، كدير التركيب الضوئي، بمعنى ضروري خاصها التواجد في منطقه اللي هي مشمسه يعني كتوصلها اشعه ديال الشمس، بمعنى ان كلما كانت النبته عندها واحد لاباغاي فيجيتاتيف ايريان كبير وعريض فهي كتمارس واحد الهيمنه اكبر مقارنه مع النباتات الاخرى. بالتالي ce qu'on appelle le coefficient d'abondance-dominance est déterminé en utilisant l'échelle de Brown-Blanquet. Voilà. Donc هاد l'échelle هذا comme vous voyez هنا كما كتشوفوا عندي هاد المربعات اللي فيها النقاط ديال بالاخضر اللي كتمثل ليا تواجد واحد النوع معين، بمعنى اذا كنت استعملت رقم او زائد فهو كيبين بلي لابوندونس اي دومينونس اي تري فيبل، معنى التواجد والهيمنه ديال هذا النوع فهي قليله جدا. ان سول بلانت او دو سولمون، يعني وحده ولا جوج كنلقى فقط في مساحه كلها. ملي كنمشي رقم 1 abondance faible ou moyenne et dominance faible moins de 5%. ملي كندير رقم 1 بمعنى تواجد هذا النوع النباتي فهو تيكون قليل الى شيئا ما، دونك تنعطيه رقم 1 وكنمثلو يعني قل من 5% من المساحه. abondance élevée et dominance comprise en 5% et 25%، بمعنى تواجد جد يعني بدا كيتزاد شي شويه والهيمنه كذلك، وغادي نعطيو ليه رقم 2 التواجد ديالو من 5 حتى 25%. Donc, quelle que soit l'abondance, la dominance est comprise entre 25 et 50%. يعني كما كان العدد كتير، كل ما كان العدد كتير كتكون الهيمنة بين 25 و 50%. أما بالنسبة quelle que soit l'abondance, la dominance est comprise entre 50% et 75%. Donc كتزاد la dominance، d'accord، بالنسبة le coefficient 4. Peu 5, donc aussi la dominance supérieure à 75%. بمعنى الغطاء أو الrecouvrement الغطاء النباتي
من 3 4 5 هو فقط اللي كيتزاد بشكل اوسع. يعني ان النبات كيكون عنده واحد لاباغاي فيجيتاتيف ايغيان تيكون واسع وتكون عنده لا دومينونس اي سوبيريور. دونك سكون ابي كوفيزون دوبوندونس دومينونس ديال برون بلانكي. فوالا دونك هذا شي طريقه اخرى كيبين ليا كل ما كان العدد ديال المربعات السوداء كتير كل ما كانت نسبه التغطيه ديال هذا النبات كبيره. دونك غنبداو من 5% 10% 25 50 75% حتى 90%. دونك اهم حاجه كذلك غادي نحسبوها دائما في استثمار المعطيات ديال لي ريليفي سكون ابي لا فريكونس et l'indice de fréquence. Donc شنو هي لا فريكونس؟ Le calcul de la fréquence permet d'estimer la valeur indicatrice de l'espèce végétale en comparant un grand nombre de relevés dont certains ont été réalisés dans des stations identiques et dans d'autres différentes et également dans des facteurs écologiques différents. Ainsi, l'abondance d'une espèce dépend des conditions favorables du milieu dans lequel elle se trouve. Donc, كيفاش شنو هي الدور ديال la fréquence؟ هي كنحسبوا la fréquence en utilisant le nombre de relevés contenant l'espèce sur le total des relevés utilisés fois 100. بمعنى شنو هو التردد او la fréquence؟ هو مدى ارتباط هذا الكائن بالوسط ديالو. بمعنى ان كل ما كانت la fréquence كبيره كل ما كان ارتباط هاد الاسبيس هاد النوع بالوسط ديالو كيكون كبير. وكل ما كان الكويفيسيون صغير كل ما كان ارتباط هاد الكائن بالوسط ديالو كيكون اصغر. وانطلاقا من حساب ديال لا فريكونس كنخرجوا سكون ابل لانديس دو فريكونس اللي كنرمزوا ليه باي اف. بمعنى ان ملي كنحسب الكالكول ديالي لو نومبر دو ريليفي كونتون ليسبيس على التوتال دي ريليفي توتال فوا 100 كيخرج لي واحد العدد. هذا العدد كنمشي تنبحث عليه في هذا الجدول. الا كان صغر قطعا من 20% فكنعطي الرمز دونك كوفيسيون دو فريكونس اي اف كيكون رقم واحد. بمعنى ان هاد الكائن تتواجد بطريقه اكسيدونتيل يعني غير يعني ماشي داك السبيس ما متواجدش بشكل اكبر يعني اكسيدونتيل يعني غير لقيناه بالصدفه وصافي يعني ماشي وسط ديالو هذاك. ملي كيكون لا فريكونس كومبري اونتر 20% و 40% كنعطيه لا كويفيسيون كنعطي ليه جوج. غير خصكم تردوا البال لهاد الاصغر يساوي ولا قطعا تيكون هاد ليسبيس هذا اكسيسوار بمعنى التواجد ديالو فهو قليل شيئا ما. ملي كيكون عندي لا فريكونس كومبري اونتر 40% و 60% كنعطي ليه لانديس دو فريكونس 3 وكيكون اسي فريكون يعني متواجد بشكل قليل. ملي كيكون لانديس دو فريكونس كومبري 60% 80% كنعطي ليه الرمز ديال 5 الرمز 5 وكنسميه ان اسبيس ولا اون اسبيس فريكونت. ملي كتكون عندي لانديس دو فريكونس كومبري اونتر 80% اي 100% كنعطي ليه الرقم هو 5 يعني في très fréquent. Donc les types de végétaux dont le coefficient de fréquence est 5 et 4 ou 5 indiquent que le milieu est caractérisé par les conditions écologiques qui leur sont favorables. بمعنى ان النباتات كتواجد في واحد المنطقه اللي هي توفر لها الشروط الظروف الايكولوجيه يعني المناسبه للتكاثر ديالها وبالتالي كتواجد هاد النباتات ولا هاد الانواع بشكل اكبر. اما الانواع اللي هي اقل من 3 يعني 3 2 1 فهي يعني كتظهر في ذاك الوسط ولكن رغم ذلك الوسط لا يوفر لها جميع الظروف الايكولوجيه المناسبه لتكاثرها وبالتالي التواجد ديالها تيكون تواجد اللي هو قليل جدا الى قليل نسبيا. كتولي كنسموها دي سبيس اكومبانيونت يعني كتكون فقط مرافقه. الان غنستثمروا النتائج وكيفاش كنحسبوا لا فريكونس ولا انديس دو فريكونس وغنعمروا الجدول. دونك شنو غادي نديروا باش نخرجوا لا فريكونس؟ غادي نحسبوا خصنا هو الاول نخرجوا ان صغيره و ان كبيره وغنضربوا في 100. شنو هي ان صغيره؟ هي لو نومبر دي ريليفي كونتون ليسبيس بمعنى انواع عدد ديال الجرود التي تحتوي على هذا ذلك النوع. دونك عندي المجموع ديال الجرود اولا هو 1 2 3 4 5 6 ديال الجرود. ملي غادي نمشي لهنا لهذا النوع غادي نلقى باللي هنا ما عنديش هنا موجود هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا كاين. دونك عدد الجرود التي تحتوي على النوع فهي 5. دونك غادي يولي عندي
الحساب ديال السبيس الاول اللي هو اسفودولوس ميكروكاربوس هو 5 على 6 مضروبه في ملي غتعطيني 83.33%. وملي غادي نرجع للجدول غادي نلقى بلي لانديس دو فريكونس هو 5. وبالتالي هاد ليسبيس ديالي لي تري فريكون. دونك بهاد الطريقه غادي تعمروا الجدول وغادي تخرجوا لا فريكونس اي لانديس دو فريكونس دو شاك اسبيس. فوالا دونك ملي غادي تكونوا عمرتوا الجدول فهو غادي تحصلوا على النتيجه التاليه. دونك بور لو دوزيام اسبيس غتكون عندي 100 l'indice de fréquence غيكون 5. pour le troisième 66 غيكون le coefficient est 4. pour le quatrième 50 3 33 2 33 2 16 1 16 1 16 1 16 1 16 1. فوالا دونك هذا الجدول هذا هو اللي غنعتمدوا عليه باش نرسموا لا كورب دو فريكونس اي فوالا اي اللي هي غادي نعتمدوا على لانديس دو فريكونس باش اننا نخرجوها. كيفاش غادي نديرو؟ اول حاجه خصنا نحسبوا الانواع ديال الكائنات اللي عندها لانديس دو فريكونس 5. لا شحال عندي ديال الانواع اللي عندها 4، شحال الانواع اللي عندها 3، شحال الانواع اللي عندها 2، وشحال الانواع اللي عندها 1. نبداو دونك عندي هنايا اللي عندها رقم 1 1 2 3 4 5. دونك 5 اللي عندهم 1. جوج الانواع اللي عندهم انديس دو فريكونس 2. واحد فقط اللي عنده انديس دو فريكونس 3. واحد اللي عنده انديس دو فريكونس 4 اي جوج ديال لي زيسبيس اللي عندهم انديس دو فريكونس 5. فوالا ومن بعد غادي نديرو نرسمو لا كورب ديالنا على الشكل التالي. غنجيبو بابي مليمتري وغادي نحسبو النومبر دي زيسبيس دون لاكس دي زوردوني. دونك عندي العدد الكبير هو 5. دونك غندير 1 2 3 4 5. ولانديس دو فريكونس راه ديما تيكون عندي من 1 حتى ل 5. غنحاول ندير هاد لانديس دو فريكونس ديالي في الوسط ملي نبغي نرسم ليستوغرام. فوالا دونك ليستوغرام الاول هو هذا. كنبدا تنرسم على هذا الشكل، يعني كنرسم الاعمده هي الاولى الاعمده. فوالا من بعد كناخذ الاوسط ديال هاد الاعمده، الوسط ديال كل عمود لي ميديان دو شاك كولون. ومن بعد كنرسم لا كورب ديالي. دونك ملي كنرسم ليستوغرام كنرسم لا كورب دو فريكونس ديالي. دونك لا كورب دو فريكونس في هذه الحاله كيبان بلي عندها دو سومي، السومي الاول السومي الثاني، وكتسمى بي مودال او ثنائيه المنوال. بالتالي في هذه الحاله لي غولوفي appartient à une association végétale hétérogène. وبالتالي فإن الأنواع ديالي كتنتمي لمجموعة غير متجانسة. دونك ان غومارك في حالة إلا كانت عندي كورب عندها واحد السومي ان سول سومي داكوغ كتسمى اني مودال. دونك ان سول فالور ماكسيمال لي غولوفي ابارت. الجزء الأخير من درس الخرجة الإيكولوجية. إذا باش نفهموا تعريف او مفهوم ليكوسيستيم، اولا غنديروا واحد المقارنه بين جوج ديال لي زيكوسيستيم، ايكوسيستيم فورستيي ايكوسيستيم اكواتيك. دونك غنخرجوا لي كومبوزون دو شاك ايكوسيستيم، مكونات ديال كل واحد باش نفهموا تعريف ديال ليكوسيستيم. دونك الا لاحظنا هنايا ان ايكوسيستيم فورستيي داكور كيتكون من باغ اكزومبل عندي لي زوازو اون جينيرال، لي زانيمو par exemple les arbres, d'accord, les herbes, les roches, les insectes, d'accord. Même chose aussi dans l'écosystème aquatique. Donc regardez ici les poissons, l'eau, le sol, d'accord, l'oxygène, la lumière, les plantes aquatiques. alors الا كنا بغينا نقسموا هاد المكونات ديال هاد لي زيكوسيستيم غادي نقدروا نقسموهم لجوج مكونات اساسيه، هي مكونات حيه ومكونات غير حيه، في سكون ابل دي كومبوزونت ابيوتيك اللي هي غير حيه اي بيوتيك حيه. دونك غادي نشوفوا شنو هاد المكونات. دونك لي كومبوزونت بيوتيك اون جينيرال اللي هي كل ما هو حي هما لي زانيمو اي لي فيجيتو. دونك ملي هضرنا على كلاسيفيكاسيون دي زانيمو راه لي زانيمو كندخلوا فيها كلشي،
même les insectes, même les êtres humains. Les végétaux أو النباتات راهي جميع النباتات بطبيعة الحال les arbres, les plantes, les algues marines, etc. بالنسبة لي كومبوزونت ابيوتيك اللي هي مكونات غير حية، بطبيعة الحال الفرق بين ما هو حي وما هو غير حي أن أي مكون حي فهو ينمو، يتكاثر، يتغذى ثم يموت. باش هاد الصفات ملي كنلقاهم في شي مكون فهو كنصنفو بين المكونات الحيه. ملي ما تلقاش فيه هاد الصفات ديال النمو يعني التكاثر وانه يتغذى ويموت، هادشي ما تلقاش، دونك تنصنفو بمكونات غير حيه. دونك هاد المكونات الغير حيه مثلا اير اللي هو الهواء، لا لوميير الضوء، لو الماء، ليميديتي، 3 بوين يعني كاين بزاف ديال المكونات الغير حيه. لو سول اوسي سي تري امبورطون، التربه كذلك فهي مهمه جدا. دونك انطلاقا من هاد جوج المكونات كنفهموا باللي اي ايكو سيستيم كما بغى يكون على سطح الكره الارضيه فهو كيتكون من جوج مكونات اساسيه، دي زيليمون بيوتيك دي زيليمون ابيوتيك. نشوفوا شنو غنسميو هاد لي زيليمون بيوتيك اي ابيوتيك دون لا نوسيون ديكو سيستيم. Voilà, dans tout milieu naturel se trouvent des êtres vivants qui lui sont spécifiques. Ils constituent alors une biocénose. Alors, داكشي اللي قلنا كله بيوتيك هو بيوسينوز، أي جميع الحيوانات أو الكائنات الحية زائد العلاقات بين هذه الكائنات الحية فيما بينها. داكور، دونك العلاقات فيما بينها les ce qu'on appelle les interactions كتسمى بيوسينوز. Donc ces êtres vivants sont en relation entre eux avec les constituants physico-chimiques de leur milieu, ce qu'on appelle biotope. الوغ ملي هاد الحيوانات وهاد الكائنات الحيه كاينه في علاقه فيما بينها هي كذلك في علاقه مع وسطها اللي هو وسط الفيزيائي الكيميائي اللي هي هواء، تربه، ضوء اكسترا. دونك غادي نسميو هذا المكون سكون ابل بيوتوب. دونك الا كنا غادي نديرو واحد الملخص ديال التعريف ديال ليكو سيستيم، دونك ليكو سيستيم غادي يكون غنجمعوا بين تو سكي بيوسينوز اي بيوتوب. Donc, l'écosystème est l'ensemble des êtres vivants qui sont en interaction entre eux, biocénose, et en interaction avec leur milieu de vie, biotope. Voilà, donc on peut résoudre المعادلة écosystème égale biocénose plus biotope. Voilà. Merci pour votre suivi. ونشوفكم في الفيديو المقبل إن شاء الله.